اليوم المتظاهرين كلهم حاضرين قبال مديرية الشباب والرياضة. همشونا وسجلوا اسماءنا وما ضافونا على الشاغر وسجلوا اسماء جديدة ويقولون ماكو شواغر. هاي التنسيقيات كلها موجودة هنا، المتظاهرين يوم السبت، تنسيقية حسن ابو زيد وكل التنسيقيات من 8 الصبح لحد هسه احنا موجودين هنا والشباب كلها موجودة. شلون يقولون ماكو شواغر، ماكو تعيينات؟ أنا كالقيامة ذاك يوم. أنا كالقيامة ذاك.